وبالتالي احنا معاملين على ربي وعليم، معاملين على كل الطاقات. انتم معناها وسائل الاعلام عندكم دور كبير باش تزيدوا تبلغوا الرساله نتاعنا، باش تزيدوا تفسروا. اولا التونسي يلزموا يكتشف قفص. هاك شفتوا معناها اخر توا هذايا مسلك شفناه نتاع المتلوي، مسلك الحقيقه معناها شو نقول لك، معناها اللي ما شافوش معناها ما حبش نقول كلمه اخرى، فهمتني؟ فهمتني؟ فاتت برشا حاجات باش ما نقولش وبالتالي بصراحه احنا على مستوى وزاره السياحه باش ندعو كل المهنيين من وكاله اصفار، من جامعه نزل غيرها، باش يقع اهتمام خاص بالوجهه السياحيه لقفصه. كما كنا نحكيو مع السيد الوالي ومعكم انتم، المتلوي زاد تستاهل كل خير، اللي ان شاء الله زاد هي تلتحق بالبلديات السياحيه، كما ان شاء الله قفصه مدينه باش تلتحق ان شاء الله بالمدن والبلديات السياحيه. C'est ma troisième fois à Gafsa et chaque fois j'ai l'impression qu'il y a toujours une dynamique très positive, très constructive. Les gens sont très pratiques et il y a effectivement un potentiel très large. Pour nous, comme Union européenne, ça fait depuis 2019 qu'on travaille avec plusieurs projets pour générer une dynamique de développement local porteur d'emploi. L'idée d'avoir effectivement les journées promotionnelles, c'est une belle opportunité pour cela. بصراحة استبشرت بالوزير، إن شاء الله اللي جاي خير. طموحاتنا وتمنياتنا برشا. إن شاء الله احنا على قد الطموح اللي عندنا والشارج اللي عندنا، الطاقة الإيجابية اللي نحب نخرجوها في بلادنا، إن نخرجوها في أحسن تصويرة، وهم إن شاء الله يكونوا معنا بالدعم. احنا ما شنو نستحقوا جست الدعم، نستحقوا دولة ورانا، نستحقوا هيبة بلاد ورانا. هذا هو، نستحقوا فرصة.